في الأول عايزك تتعلم حركة بسيطة هتفيدك في حاجات كتير مع البرامج أو الألعاب السوفت وير بشكل عام، ألا وهي جملة system requirement. الجملة دي تكتبها في جوجل جنب أي سوفت وير أنت عايز تعرف متطلبات تشغيله بالنسبة لجهازك، سواء كان الحاجة اللي أنت عايز تبحث على متطلباتها ده برنامج، لعبة، كارت شاشة، جهاز معين، فبتكتبها في جوجل وبتكتب جنبها system requirement، فهيجيلك أشهر مصدر يعرفك متطلبات تشغيل الحاجة دي، وتلاقيها دايما أو غالبا مقسمة إلى minimum و maximum. طب يعني ايه minimum يعني ايه maximum؟ طب في النقطة دي قبل ما نقول معناه هنشرح طبيعة استخدامك للماكس واختلافه بين المصممين. قبل ما نفهم طبيعة شغلك أو استخدامك ودوره في تحديد الإمكانيات اللازمة لتشغيلها، هطلب منك طلبين خفيفين جدا. أول حاجة تصلي على النبي، تاني حاجة تدوس لايك. طيب زي ما قلنا هنكتب system requirement للحاجة اللي احنا عايزين نبحث عنها ونكتبها في جوجل، فهيجيب لي مجموعة مواقع أشهرها الموقع اللي صاحب البرنامج، يعني 3D Max، مايا، ريفت، أوتوكاد. هيجيب لي في الغالب الأوتوديسك في البداية في الأول خالص. طيب طبعا ده الموقع knowledge.autodesk.com. طيب في حاجة تانية زي يونيتي 3D، برضو نفس الكلام unity3d.com الموقع الأصلي. تمام كده. طيب هنيجي بقى قبل ما نشرح ازاي نوفق ما بين السيستم requirements اللي عندي والشغل بتاعي، لازم الأول نفهم طبيعة الشغل بتاعك. عندي مثالين هنا، الجبل ده، الجبلين هما جبلين داخلين في بعض، وبحر وفيزيكال سكاي. طيب ايه طبيعة شغلي هنا؟ طبيعة شغلي هنا معقدة. ليه معقدة؟ لأن انتوا لو لاحظتوا هنا البوليجونال أو الأشكال المربعة دي اللي هي الوحدات اللي بتكون النماذج أو الأوبجكتس اللي عندي بتبقى كتيرة. طب كترها ده بيفيدني في إنها بتزود الدقة بتاعتي. فلو قربنا مثلا للجبل ده على اللاندسكيب، زودنا الويت سيجمنت، خليها مثلا 600. هنلاحظ هنا الاستقامة أو الريج بتاعت الجبل، الحافة بتاعته بقت دقيقة قوي. تمام، هتبقى دقة برضو لو عملناها بالدبس. بهذا الشكل. طيب لو لاحظنا على البروسيسور هنا هنلاقيه 15%. هنيجي نعمل ريندير بيزيد، ده نتيجة انه بيعمل ريندير لمكونات كتيرة جدا. فهنا بستنتج ان انا شغلي محتاج حاجة سريعة، حاجة عالية تساعدني في الشغل وتساعدني في الريندر، في استخراج الحاجة دي. بص وصل لكام؟ 92%. طيب لو قللنا، بص لو دوسنا هنا كده هنلاقي ان اللاندسكيب ده واللاندسكيب ده بيوصل البوليجونز في شيفت في جهاز بطيء حتى. تقريبا ده رقم بالمليون، 3,600,000 أو حاجة زي كده، رقم ضخم جدا طبعا. على حسب البوليز أو الأشكال المضلعة دي، الرقم ده التوتال بتاع نقول لاندسكيب ده واللاندسكيب ومعاهم البلين طبعا شيء لا يذكر يعتبر. البلين 40 و40 80. طيب بالنسبة للمليون يعني حاجة تفهم. المهم هو اللي هيحدد شغلك. هل هتقدر انت البروسيسور عندك يقدر يعمل ريندر لحاجة زي كده؟ هل كارت الشاشة هيستحمل انه يشغل لك حاجة زي كده ويطلع لك دقتها عالية؟ ده اللي انت هتحدده من طبيعة شغلك ومن غرضك في هذا البرنامج، واللي على اساسه بعد كده بتحدد system requirements اللي انت هتشغلها. يعني مثلا لو دوسنا هنا على system requirements
أوتوديسك بيقول لك أقل حاجة تشغلني 4 جيجا رامات، يعتبر ده يعني حاجة بسيطة جدا. ممكن 1 جيجا رامات تشغل سينما 4D اللي انتوا شايفينه ده. 1 جيجا بس، امتى بقى تشغل 1 جيجا وممتاز جدا وجميل بهذا الشكل ومفيش حاجة؟ يعني يكون الشغل بسيط جدا، يعني مثلا عشان أقدر أشتغل على حاجة زي كده على جهاز كبير، آسف جهاز صغير، لازم أقلل اللاندسكيب دول. نرجع، خلي اللاندسكيب ده برضه، نرجع. مهم. ده 100 و100. طيب ده 100 و100 وده 100 تمام بالظبط كده. هنلاقي هنا الشغل أسهل شوية، ومش هيحتاج الكمية الأعلى من الإمكانيات من حيث الرامات ومن حيث البروسيسور. من حيث البروسيسور مش محتاج، هيبقى بروسيسور عالي. فأنت لو جهازك أو شغلك بيعتمد مثلا على اللو بولي، مثلا لو كتبنا هنا كده لو بولي 3D، طبعا انتوا شايفين هنا المنظر، انا عملت رندير لحاجة زي كده، الشكل أقرب ما يكون انت تسعى انه يكون طبيعي. مهم. انما لو بصينا على حاجة زي دي اللو بولي بتاعها، بتحاول انك تجعله طبيعي. تمام كده. هنا بس الكواليتي ضعيفة جدا، لكن مبينة لك ان انت الشكل ده عايز تخليه محاكي للواقع. لكن اللوبولي مجرد حاجة كده زي الفيكتور بالظبط، فممكن تقدر تشغلها على جهازك. يعني مثلا شفنا هنا الانفايرمنت ده، الماونتن، حاجة بسيطة جدا. يعني احنا شفنا الجبل اللي هو 800 انا قللته، خليته كام؟ 100,000 تقريبا، 100,000. تمام. انما حاجة زي كده ممكن بكتيرها 40. يعني شايف الفرق ازاي؟ لو عايزين برضو نعمل حاجة بوليجونال، نرجع كده نركز على الجبل ده، نخليه مثلا 15 أو أقل كمان، 5 في 5. هنلاحظ هنا البوليجونز قليلة واسعة، طبعا كبيرة جدا زي ما احنا شايفين. ده اللي بنشوفه في بعض الألعاب الخفيفة جدا. لو حد بيلعب ألعاب خفيفة قوي، يعني ألعاب طبعا تعتبر حاجة بسيطة جدا بالنسبة للألعاب التانية، بتلاقي الجبال أو الشكل الفيو فيه بيبقى بهذا المنظر، الجبال كده عاملة زي ما كنا بنلعب بالورق زمان. مهم. لكن طبعا ده ليه غرض تاني، مش فكرة إن الحاجة الكواليتي بتاعتها وحشة، لأ ده ليه طبعا غرض في شغله الخاص، ده فن يعتبر لوحده. طيب ده طبيعة شغل، وده طبيعة شغل تانية. مهم. فهنلاقي إن المينيمم 4 جيجا بايت رامات، تمام، و8 or more recommended. طب فكرة recommended إنك الموقع بينصحك بيقولك 8، أنا عايز أقولك مالكش دعوة الموقع بينصحك بإيه، إنما شغلك هو اللي هيحدد. أنت لو بتشتغل في الظهر المعماري أو الموديلنج أو الحاجات اللي بتوع المشاريع بتوع المهندسين المعماري، طبعا هتحتاج جهاز كبير لأن أنت بتشتغل على بروجيكتس ضخمة، هتحتاج فيه جهاز علشان تقدر تشتغل تصنع الحاجة دي، طبعا عايز جهاز كبير. أو تعمل التيم ده يكون جهاز عنده كارت شاشة عالي، وجهاز آخر عنده بروسيسور عالي، جهاز يعمل ريندر، جهاز يعمل موديلنج، وهكذا. تاني حاجة الديسك سبيس، يعتبر شيء يعني مش مهم أوي في الغالب. انت اللاب اللي بتجيبه نص تيرا أو تيرا، فبيقولك 6 جيجا بايت فري ديسك. بس طبعا من 6 جيجا بايت ده مش ده اللي انت بتشتغل عليه، على حسب برضو شغلك. انت بتشتغل على لو بوي أو بتشتغل على اوبجكت مثلا، حاجات بسيطة مثلا، مش نقول بني آدمين، نقول مثلا شكل زي ده،
مش لو بولي أقصد، يعني مثلا حيوانات أو أوبجكتس صغيرة، شجر، حاجات زي كده، التفاصيل بتاعتها قليلة. لكن التفاصيل بتاعت البيوت بتبقى صعبة طبعا، حاجة كبيرة جدا. المدن بقى عايز حاجة عملاقة، لأن التفاصيل أو اللو بوليز توصل طبعا لملايين، لم تصل إلى مليار أو بليون. ده كله بيتحكم فيه الإمكانيات جهازك، واللي على أساسه الكواليتي بتاعته بتطلع إزاي. طيب، لما قللنا هنا 5 و5، ونخلي ده برضو 5 و5، نشوف هيبقى سريع إزاي. أصبح طبعا أسرع بكتير. طيب، هنا بيقولك pointing device 3 button mouse، يعني لا بيذكر لك كيبورد ولا حاجة ولا أي أجهزة زي بتوع الهندسة الصوتية اللي بيحتاجوها، إنما أنت كل اللي محتاجه ماوس بس. أنا كمان أنصحك بالكيبورد. الكيبورد مهم جدا للجماعة بتوع الجرافيك. الكيبورد عشان الشورت كاتس حاجة طبعا مهمة. طب نيجي بعد كده للجرافيك هاردوير. الجرافيك هاردوير عملوا لك كده في فايل جميل PDF، هنا قالك فيه ومنظم لك الدنيا تماما. كارت الشاشة بتاعك نيفيديا، AMD، انتل، إلى آخره. نيجي للجدول مثلا بتاع انفيديا. ده نوع الكارت، وده رقم أنا بصراحة مش عارف ايه هو. ده هنا بيقول لك هل هيشتغل على ويندوز 7 سيرفر باك 1 64. طبعا 64 لأن ده ماكس 2018 تقريبا. ماكس من بعد 2016 أو 17 ما بيشتغلش غير على 64. ويندوز 8.1 بعد كده ويندوز 10. وكاتب لك هل بتوافق معاه أم لا. طيب، ده على حسب كام؟ 2018. ليه 2018؟ لأن أنا دوست هنا في لينك هنا بيوصل لك لحاجة زي كده. اللينك ده موجود في المقالة اللي تابعة لي ماكس 2018. إنما أنت لو عايز مثلا حاجة 17 16 15 بتدوس على 11. بعد كده يجيب لك اللينك بتاع PDF بتاع الجرافيك كاردز، هيوصلك ليه. طيب، نرجع بعد كده للبروسيسور. البروسيسور بيقول لك لو انتل 64 او امد هيبقى مالتي كور بروسيسور، ولازم بيدعم تقنية فيه اسمها SSE 4.1. مش هقدر افتلك فيها لأن معرفش عنها كتير، انما هي تقنية في البروسيسور بتدعم شغله. ايه وظيفتها معرفش. طب how to check if your processor support التقنية دي؟ بتضغط على اللينك وبيعرفك ازاي تعمل تشيك لحاجة زي كده، او تتأكد اذا كان البروسيسور بتاعك بيدعم حاجة زي دي او. طب نيجي ليونيتي مثلا، هنشوف نشرح يونيتي. ده طبعا برنامج مشهور جدا في الجيمز. System Requirement لليونيتي 2017.3. طب في ناس طبعا أكيد قابلته اللوجو ده، اللوجو بتاع يونيتي، سواء على ألعاب المتصفح أو الألعاب البلاي ستيشن أو الPC العادية. طيب، هنا كاتب لك for development لو حضرتك مصممين الجرافيك أو running Unity games، الجيمرز اللي بيشتغلوا على حاجات زي كده. طيب، هنا بيقولك iOS اللي هو الأبل بيشتغل عليه ازاي، بيحتاج ايه، iOS 7 or higher. لو ألعاب أندرويد نفس الكلام، WebGL جرافيك، WebGL لأ مش عارف ايه WebGL دي.
Universal Windows Platform Windows 10 Graphic card with DirectX 10. طيب for development بقى الجهاز أو ال OS Windows 7 Server Pack 1 8 10 برضه نفس الكلام 64 بت فيرجن only مفيش 86. نفس الكلام كان برضه في الأندرويد بالنسبة للويندوز كان ويندوز سيرفر باك 1 لل7 ده المينيموم أقل حاجة. طب البروسيسور نفس الكلام هنا بس دي ميزة تانية اللي احنا اتكلمنا عليها هناك. جرافيك كارت هنا بيقولك سي بلس بلس تولز ده عبارة عن برامج سوفت وير برضه لازم تكون محتاجة. احنا ما اتكلمناش على حتة البرامج السوفت وير اللي الجهاز بيبقى محتاجها زي برامج الفيجوال بيزك والسي بلس بلس دي المفروض تكون متسطبة عندك حاجة بيزك كده موجودة في الجهاز بشكل عام عشان لما تقدر تنزل البرامج ما تقعدش كل شوية يطلب منك حاجة نيد فريم وورك الحاجات دي كلها يعتبر التعريفات. طيب كده نكون خلص كلامنا. أتمنى تكونوا استفدتم تكونوا عرفتوا معلومات. خلاص كفاية بس متنساش تعمل لايك سبسكرايب وتعمل كومنت بس كده حاجة بسيطة خالص.